تعالوا نعمل اسهل عجينة قطايف في البيت، وكمان بحشوة جميلة جدا وهتعجبنا واوفر بكتير من اللي بنشتريها من بره. اول حاجة هسمي بالله واجيب 3 كوبايات من الدقيق، وعليهم كوب الا ربع من السميد، و3 معالق من اللبن البودرة، ومعلقتين كبار من السكر، ومعلقة صغيرة من الخميرة الفورية، وكمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر. اقلب كده كل المكونات دي مع بعض كويس خالص، سواء بالمضرب اليدوي او كمان لو عندنا هاند بلندر هتبقى سهلة خالص وهتسهل علينا الطريقة. ممكن كمان نحطها في الخلاط، او هضربها بقى ب4 كوبايات من المية تكون دافية، وهقلب كده كويس خالص. او ممكن كمان نضيفها في شبشب في الخلاط كده، العجينة بتبقى مايلة للسائل شوية بس مش سايلة خالص. تمام، هغطيها كده واسيبها كده ربع ساعة ترتاح، وهجيب طاسة وهصب كده من الشفشف. وحاجة اهم حاجة تكون ليها بوز، اول كده ما تطلع فكاكيع والفكاكيع اللي من فوق دي تبقى لونها بيج كده، خلاص هي استوت. هقلبها على طول اول كده ما الاقيها خدت لون، واحطها على فوطة. هجيب بقى الشربات بتاعي 4 كوبايات سكر على 3 كوبايات من المية، اسيبهم يغلوا. بعد كده اوطي عليه ربع ساعة وهطفيه واسيبه يبرد. القطايف بيبقى بارد. بعد كده خلاص انا خلصت كل الكمية، طلعتها على فوطة، ومش اول ما اطلعها اغطيها عشان ما تبقاش معجنة. بعد كده اغطيها عادي براحتنا. تمام، نيجي بقى للحشوة كده الجميلة دي. معايا كده اي ميكس من مكسرات، يعني اي خلطة مكسرات عندك هتحطيها 1.5 كوباية منيها، وكمان هحط عليها مكعب زبدة وربع معلقة صغيرة من القرفة، وكمان معلقتين سكر مع المكسرات اللي عندي، زبيب، جوز هند، سوداني، فستق، اي مكسرات عندك في البيت هتاخدوا منيها 1.5 كوباية، مع الزبدة والربع الجرفة، وكمان معلقتين سكر. هقلبها كويس واحشيها كده من الجناب واقفلها كويس خالص. خلصت كل الكمية، هقليها كده في زيت ما يكونش غزير جامد، يعني يكون يدوب كده واصله للنص. اول ما تتحمر كده من الجناب هشيلها على طول واصفيها كويس خالص من الزيت. شايفين لونها حلو ازاي؟ بعد ما اصفيها من الزيت على طول هي وسخنه هحطها كده في الشربات البارد، واصفيها برضو واسيبها كده شويه، ما نطولش عليها علشان برضو ما تعجنش منينا هي وفي الشربات. واصفيها كده كويس خالص واحطها على صينيه اسيبها كده. وبعد كده نزينها باي جوز هند او رشة فستق او اي حاجة كده عندنا، وهي محشية مش محتاجة اصلا تتحشي تتزين. بصوا بتبقى كده طرية كده من جوه، والمكسرات مخليه طعمها حلو. بألف هنا عليك.